يابا على كيفكم، رايح للمسبح الولد. بويا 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 سوادي، انا على ابو سوادي، سوادي، لا ابو حجارة، لا ابو المديرية. بويا قام يسب الجملة. بويا تعال هيك بويا، شهرتنا من الوادم. شنو ما شايف؟ ما شايف. شايف ولك بس امي. عيب شوية استحي، اخجل من الوادم، من فرحان شو تقول لها؟ اي يما فدوه اروح لك، فدوه هذا العقل والثقل شنو يخر من ذاناتك وخشمك. ما احكي بس اقول. خل اعدل روحي. ام داني، ام دا سوادي، وصلت ام دا التوقيع مال المدير عام. وحشي. نعم. وحشي. نعم. يردوك بالبتاوين. مو هيك. ها شلون؟ عيب ولك، تعلم شلون تحكي. يلا. وجعت امها شني؟ هذا شفر ما جهال. شوي برخصتك. اي احكي وياها يلا. نوب كل ما تحتري صعدنها. شاب تموز شت لبسه. وقعتك. شو من طلع صوفرت ولا ما حد صوفر لي. اي امهات الخبزة. شوف اهل التاكسيات. يمه ده غطيهن غطيهن، جاب التبليط على المرمر. صدق يغطيهن كان الكراعين صخلة. صدق كانهم من قاش ما نرقيله. هنا. ايه هنا جاره. شكو؟ اعطيني فرصة. دق جرس. اعطوا فرصة للشباب. هنا الخيل والبيداء تعرفني، الدرب مو بعيد نركب مطية. هل بتزقطك المتنبي اجوا الديانة عليك بعد قبل. مو هيك. شلون؟ هيك تعلم من الخبرة. يلا شوف الخبرة. السبتاج. روح. هنا ابوك ابوك ما بي شي مات.